4، 101. محمد شاهين عنده زوج قصور ولا ثلاثة، شي اللي خلاك تتلاقايه وما تحضريش مهرجان لباس تقليدي اللي كانت المنظمة ديالو هي أصلا فاميلتك؟ ما حضرتيش المهرجان أصلا؟ ما حضرتش لانه ما كنتش معروضه نحضر شيء مانيش معروضه فيه. جاوبينا استاذه. فاميلتك. انت تروح، انت تروحي العرس ماشي معروضه. فاميلتك فيه دائما تعرضك. إيه، ومن وهي بعد تقول دائما انه تعرضك وما تروحيش ليها. فاميلتي لا علاقه، تقدري تكوني انت فاميلتي، بصح امور تاع العمل حاجه واحده اخرى، كل حاجه في بلاصتها. وحكينا على شروطك التعجيزيه، علاش تعجيزيه؟ انت كنزه مرسلي، يعني فنانه. ايه، ومن بعد قليله هكي قلتيها، كنزه مرسلي فنانه. شوف، هذا الشيء انا احيانا نحب نكون عفويه ومرحه مع المتابعين تاعي.